السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد مني. فيديو النهاردة هو تلبية لطلباتكم. طبعا كتير منكم طلب مني يا رندا لو سمحت عايزين نعمل مفرش سفرة بقطعة واحدة، مش عايزين نعمل مفرش بالتشبيه. اشتغلت معاكم أكتر من فكرة لأكتر من مفرش سفرة، بس طبعا أغلبهم كان بالتشبيه، وكان في مفرش اللي هو المفرش المستطيل. قلت برضك ان احنا ممكن نطبقه كقطعة واحدة. بس طبعا النهارده انا جايبه لكم غرزه جديده تصلح ان احنا نشتغل مفرش سفره او حتى ستاره او حتى مفرش سرير، بس هي طبعا في الاغلب هي مفرش سفره. غرزه جميله جدا وسهله وبسيطه جدا للمبتدئات، تقدري تعملي منها مفرش سفره قطعه واحده بدون تشبيك، وكمان هيكون جميل جدا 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 وشيك وراقي جدا. الغرزه بتاعتي اهي، حاول كده واحده واحده نشوفها مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. الغرزة بتاعتنا بتكون مكونة من عدد زوجي من الغرز، يعني انا هبدأ بعدد زوجي من الغرز. انت بتشوفي طبعا مقاس المفرش اللي انت حباه وبتقيسيه بالمتر بتاعك، وعلى الاساس دوت بتشغلي مجموعة من السلاسل على قد الامتار اللي بتطلع لك او على قد المساحة اللي انت محتاجاها. بس الشرط ان انت تبدأي عدد الغرز الاولاني او الاول بعدد زوجي من الغرز. طيب هنا انا عندي الماكيت او الشكل المصغر اللي هنشتغله النهاردة بنفس الغرزة، عندي بيكون 40 سلسلة. بعد ما اشتغلت طبعا ال40 سلسلة، عند اخر سلسلة بطلع ب3 سلاسل وبعديهم كمان سلسلتين، يعني بطلع ب5 سلاسل وبسيب من تحت. انا طبعا طلعت من عند اخر واحدة اهي، بروح بسيب 2 اللي هم طبعا زي السلسلتين اللي فوق مسافة، بسيب من تحتهم كمان 2 واروح في ثالث سلسلة اشتغل عمود بلف، وهكذا اخد مسافة سلسلتين من فوق واسيب سلسلتين من تحت واشتغل عمود في ثالث سلسلة، سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود لغاية ما اوصل لنهاية الراوند بتاعي. بس ما ننساش طبعا ان بعد كل عمود باخد سلسلتين فوق وبسيب سلسلتين من تحت. في النهاية طبعا انا وصلت للعمود الاخير دوت، فوق العمود ده برتفع 3 سلسلة وبعديهم 4 سلاسل كمان، يعني 7 سلاسل. بس طبعا انا بقسمها لكم عشان تبقوا عارفين ال3 دول ارتفاع غرزة العمود، وال4 دول المسافة ما بين العمود والمكان اللي هنشتغل في الفراغ فيه. في الفراغ بنسيب الفراغ الاول دوت، بروح للفراغ التاني اللي فوق سلسلتين بشتغل 4 عمود بلف، هرجع اخد 5 سلسلة. يعني انا في البداية بس خدت 4 سلسلة، لكن في بقية الفراغات باخد 5 سلسلة. في الفراغ الاخير هيكون 4، يعني في اول فراغ بشتغل 4 سلاسل وفي اخر فراغ بشتغل 4 سلاسل، لكن في الفراغات اللي في المنتصف بشتغل 5 سلسلة. يعني اخدت 3 و4 كده 7، وقسمناهم اللي هم ال3 دول ارتفاع العمود بلفة، وال4 دول المسافة اللي هي بتاعة الفراغ. رحت للفراغ التاني فوق السلسلتين اشتغلت 4 عمود بلفة، بعد منه خدت 5 سلسلة وسبت الفراغ ده ما اشتغلتش فيه. رحت للي بعده، يعني انا بشتغل في فراغ واسيب فراغ، اشتغل في فراغ واسيب فراغ، وفوق كل فراغ بشتغل 5 سلسلة، والفراغ دوت بشتغل فيه 4 عمود بلفة. يبقى 4 عمود بلفة 5 سلسلة، 4 عمود بلفة 5 سلسلة، 4 عمود بلفة 5 سلسلة، وهكذا حتى نصل طبعا للفراغ ده في اخر 4 عمود بلفة. بعديهم بشتغل 4 سلسلة زي ما اتفقنا في البداية وفي النهاية 4 سلسلة. فوق اخر عمود انا اشتغلته برتفع 3 سلسلة وبعديهم سلسلة كمان مسافة، يعني المجموع كله 4 سلسلة، وبعد كده بشتغل 2 عمود بلفة فوق اخر عمود هو زي ما انا واقفة. عفوا. بعد كده 2 سلسلة وبروح في المنتصف ما بين ال4 عمود بلفة ده بشتغل غرزة حشو، حرف الاكس دوت او علامة الزائد بتكون غرزة حشو. بعد كده تاني ارتفع 2 سلسلة واروح لل5 سلسلة دول اشتغل فوقيهم 2 عمود بلفة، سلسلتين 2 عمود بلفة. وبعد كده اللي هي دي الرسمة دي بتدل على ايه؟ بما اننا طبعا بنشرح باترون، الرسمة دي بتدل على غرزة صدفة. انا لما يجيلي عمودين وسلسلتين وعمودين دي معناها ان هي اسمها غرزة الصدفة، وبنشتغل بيها كتير في حاجات كتير جدا. احنا عملنا منها اكتر من عمل مع بعض، عملنا في 2 فستان للبيبي بنفس الغرزة دي، دخلناهم في الفستان بنفس الغرزة دي اللي هي غرزة الصدفة. بعد كده سلسلتين حشو في نص الأعمدة، سلسلتين واطلع تاني اروح لفين ل5 سلسلة اشتغل فوقيهم صدفة، اللي هي مكونة من 2 عمود بلفة، 2 سلسلة 2 عمود بلفة، وهكذا. بعديهم سلسلتين وانزل اعمل حشو في منتصف الأعمدة اللي تحت، وارتفع تاني سلسلتين واروح للفراغ اللي فوقيه 5 سلسلة اشتغل فوقيهم صدفة، وهكذا طبعا حتى اصل الى المكان دوت اهو زي ما احنا شايفين. في البداية انا بدأت ب3 سلاسل اللي هي تعتبر عمود بلفة، وبعديه سلسلة مسافة و2 عمود بلفة في نفس العمود. في النهاية بردك هي انا بعد ما عملت الصدفة دي
واشتغلت اتنين سلسلة وبعديهم حشو واتنين سلسلة، ارتفعت تاني، سبت الفراغ دوت، ما اشتغلتش في الفراغ ده، ورحت اشتغلت على طول فوق اخر عمود 2 عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة، زي بالظبط في البداية. انا في البداية برضك سبت الفراغ الاول ده. هرتفع بعد كده من نفس المكان اللي انا واقفة فيه 3 سلسلة، واشتغل بعديهم كمان 2 عمود بلفة. بعد ال2 عمود بلفة هنشتغل 1 2 3 4 5 سلسلة. هروح فوق الصدفة اشتغل 4 عمود بلفة وبعديهم 5 سلسلة، وفوق الصدفة 4 عمود بلفة 5 سلسلة، فوق الصدفة 4 عمود بلفة 5 سلسلة، وهكذا لغاية ما اوصل طبعا للمكان دوت. فوق السلسلة دي بشتغل 3 عمود بلفة، زي بالظبط ما انا اشتغلت هنا 3 عمود بلفة. بعد كده برتفع 1 2 3 سلسلة، وبروح اشتغل فوق ال5 سلسلة صدفة، وبشتغل نفس طريقة السطر ده، بكرر تاني السطر ده اللي هو صدفة، سلسلتين حشو فوق نص الأعمدة، سلسلتين تاني نروح نعمل صدفة، وهكذا طبعا حتى نهاية السطر. بعد كده انا في المكان ده قفلت هنا بغرزة حشو اهي. بعد كده برتفع 1 2 3 4. طب 4 دي ارتفاع ايه؟ ارتفاع غرزة عمود بلفتين اهو، العمود اهو وعليه شرطتين يعني لفتين. بعد ال4 سلاسل ارتفع كمان 3 سلاسل اللي هي المسافة طبعا بتاعة الفراغ. رحت فوق الصدفة اشتغلت 4 عمود بلفة بعديهم 5 سلسلة، وهكذا فوق الصدفة 4 عمود بلفة 5 سلسلة 4 عمود بلفة 5 سلسلة، حتى طبعا اصل للمكان دوت اهو. اشتغلت 3 سلسلة ورحت اشتغلت فوق السلسلة اللي تحت دي اللي انا خدتها عمود بلفتين. رجعت ارتفعت 1 2 3 ارتفاع عمود بلفة وبعديه سلسلة، وفي نفس المكان اشتغلت ايه 2 عمود بلفة. سبت الفراغ ده ورحت اشتغلت 2 سلسلة حشو 2 سلسلة، ورحت للفراغ اشتغلت الصدفة، وبكرر تاني السطر دوت. هرجع تاني في النهاية بسيب الفراغ واروح اعمل 2 عمود بلفة سلسلة عمود بلفة فوق ال4 سلاسل دول، وبعديهم برتفع 3 سلسلة واشتغل 1 2 3 عمود بلفة. ارجع اخر سطر عندي بيكون ايه 1 2 3 سلسلة بقى اللي فوق ده، واعمل حشو 3 سلسلة واشتغل 1 2 3 4 5 عمود بلفة فوق الصدفة، واعمل 3 سلسلة واقفل بحشو في الفراغ ده هنا عند سلسلتين، يعني فوق المكان اللي فيه ايه الحشو. انا فوق الحشو بعمل حشو تاني، وارجع ارتفع 3 سلسلة، وفوق الصدفة بعمل صدفة مكونة من 5 عمود بلفة، هي مش صدفة دي غرزة مروحة، او 5 عمود بلفة. بعدين 3 سلسلة وفوق الحشو بقفل بحشو، ارجع ارتفع 3 سلسلة فوق الصدفة بعمل 5 عمود بلفة، وهكذا حتى طبعا اصل الى الفراغ الاخير بشغل 4 عمود بلفة زي ما كان عندي في الاول 4 عمود بلفة. تعالوا بقى نطبق عملي ونشوف هنعمل ايه. اول حاجة اتفقنا ان احنا بنشغل مجموعة من السلاسل تكون عدد زوجي. انا هشغل مجموعة من السلاسل تكون 40 سلسلة. علشان اشغل 40 سلسلة انا او اعمل سلسلة عامة بشكل عام، بس اول حاجة نعملها دلوقتي نكتب شكل الغرز اللي احنا هنستخدمها. اول حاجة اداني الشكل ده، دي السلسلة، الشكل الدائري ده. بعد كده اداني الشكل ده اللي هو غرزة العمود بلفة، بتكون شكل حرف تي بالانجليزي او شرطة ونازل منها واحد وعليها لفة مايلة، ده عمود بلف. ايه تاني جالي العلامة دي غرزة حشو. جالنا ايه تاني؟ جالنا حرف التي وعليه شرطتين، ده عمود ب2 لفة. هو نفس العمود بلفة بس بيختلف ان هو بيكون ب2 لفة. طيب ارتفاع العمود بلفة 3 سلسلة، ارتفاع العمود ب2 لفة 4 سلسلة. بس ما عنديش بقى اي غرز تانية. لا، في غرزة المروحة الصدفة، سوري، غرزة الصدفة بتكون 2 عمود بلفة سلسلتين 2 عمود بلفة او اكتر، يعني ممكن يكون 3 عمود بلفة سلسلتين 3 عمود بلفة بيكونوا فوق فراغ واحد، دي غرزة صدفة. غرزة المروحة بتكون 1 2 3 4 5 بيكونوا كلهم في فراغ واحد، دي بتكون شكل المروحة كده او ديل الطاووس زي ما احنا شايفينها، دي بتكون مروحة، غرزة مروحة بالشكل ده. احنا طبعا في الباترون بتاعنا عرفنا ايه الغرز اللي هنستخدمها معانا في الباترون.
نبدأ نعمل مع بعض السلاسل. بسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط بتاعي بالشكل ده حلقة على الهواء. بدخل في الحلقة وألف الخيط بتاعي واسحبه بطرف الإبرة، أخرج من الحلقة دي طرف الخيط القصير بشده وبقفل عقدة بداية. بعد كده بعد بقى 40 سلسلة. علشان أعمل سلسلة بيكون معايا حلقة على الإبرة، ألف الخيط وأخرج منها بقت سلسلة كده 2 3، وهكمل مع نفسي بقى أنا 40 سلسلة وارجع رجعت لكم تاني. وبالشكل ده خلاص عملت 40 سلسلة. هرتفع بعديها كام؟ هنرتفع 5 سلسلة اللي هم منهم 3 الأولانيين، ادي 1 2 3، وبعديهم 2. ال3 الأولانيين اتفقنا مع بعض ان هم ايه؟ ال3 الأولانيين اللي هم ارتفاع غرزة العمود بلفة، والاتنين اللي بعديهم هم ايه؟ المسافة ما بين الفراغ دوت والفراغ اللي هنشتغل بيه. هلف الخيط على الإبرة عشان اشتغل بغرزة العمود بلفة، بيكون معايا حلقة وهلف الخيط على الإبرة. هفوت من تحت ايه؟ دي طبعا السلسلة اللي انا هرتفع منها، مش هاجي جنبها. هفوت بعديها 1 2 واروح لرقم 3 اشتغل غرزة عمود بلفة. في بداية الشغل انا عندي هنا سلاسل بتكون فيها ضلع خلفي للغرزة وضلع امامي للغرزة. اسهل حاجة ان انا ادخل في الضلع الخلفي للغرزة. هلف الخيط واخرج. بقى معايا على الابرة كام؟ الحلقة الاساسية واللفة اللي لفيناها والحلقة رقم 3. هلف الخيط واخرج من 2 1 2، اصبح معايا 2. هلف الخيط واخرج منهم 1 2. بعد كده بعمل ايه؟ سلسلتين 1 2، نفوت من تحت 1 2 ونروح لرقم 3 نشتغل عمود بلفة تاني. بعديهم سلسلتين، بعدين بنفوت 1 2 من تحت في رقم 3 بدخل واشتغل عمود بلفة زي ما اتفقنا. بعد العمود سلسلتين 2. علشان اشتغل عمود بلفة بيكون معايا حلقة، الف الحلقة على الابرة كمان، لفة على الابرة تبقى حلقتين. هفوت 1 2 وهدخل في الضلع الخلفي للغرزة دي او للسلسلة. هلف الخيط واخرج من تحت تاني، يبقى معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، اصبح معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم، وهكذا طبعا حتى اصل لنهاية الراوند. سلسلتين وبفوت 1 2 واشتغل في رقم 3 عمود بلفة. هكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده عملنا اول سطر اللي هو مكون من سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود، وبنسيب طبعا زي ما بناخد مسافة سلسلتين فوق بنسيب كمان تحت سلسلتين. طيب المرحلة اللي جاية المفروض انا كده خلاص عندي اخر فراغ. انا عملت السلسلتين، هفوت من تحت 1 2 وفي رقم 3 هدخل واعمل عمود بلفة. طيب فوق العمود دوت هشتغل ايه؟ هشتغل 7 سلاسل مكونين من 3 سلسلة ارتفاع العمود بلفة، وبعديهم 4 سلسلة المسافة اللي تكون فوق الفراغ دوت. يعني 1 2 3، ده كده ارتفاع العمود بلفة. بعديه كمان 4، 1 2 3 4. هلف الشغل بتاعي الناحية التانية. هسيب طبعا الفراغ الاولاني ده، السلسلتين الاولانيين مش هشتغل فيهم، اروح لفوق السلسلتين التانيين هشتغل 4 عمود بلفة كده. 1 2 3 4. طيب بعد الأربعة بشتغل ايه؟ بشتغل 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. بعد ال5 سلسلة بنشتغل فين؟ هفوت بس الأول نلف الخيط على الإبرة. هفوت الفراغ دوت السلسلتين دول واروح للسلسلتين اللي بعديهم اشتغل 4 عمود بلف. ادي 1 2، بشتغل على السلسلتين نفسهم. 3 4. بعدين 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هلف الخيط على الإبرة وهفوت الفراغ ده واروح للفراغ اللي بعده اشتغل 4 عمود بلفة، وهكذا طبعا حتى اصل لنهاية الراوند بتاعي. رجعت لكم تاني وانا كده خلاص عند اخر فراغ اشتغلت فيه 4 عمود بلفة. بعديه 4 سلسلة زي ما بدأ هي 4 سلسلة اللي في المنتصف بس 5 سلسلة، لكن في البداية 4 سلسلة وفي النهاية 4 سلسلة. يبقى 1 2 3 4. وهروح اشتغل عمود بلفة فين؟ في تالت سلسلة ارتفاع. انا طبعا عشان اعرف اعد لان دي كلها سلاسل اهي، هعد من هنا 1 2 3 4 وهدخل
اشتغل هنا عمود بلف. بالشكل ده خلاص انا عملت الشكل بتاعي. طيب هنرتفع ايه بعد كده؟ هرتفع 3 عمود بلفة وبعديهم سلسلة، يعني 4 سلسلة، سوري 3 سلسلة وبعديهم سلسلة كمان اللي هي المسافة ما بين الفراغ والفراغ، يعني 4 سلسلة. ادي 1 2 3، دول ارتفاع العمود بلفة وسلسلة مسافة. وهلف الشغل بتاعي كده وفي نفس المكان هنا في نفس الفراغ ده فوق العمود بلفة اهو هشتغل كمان 2 عمود بلفة، بحيث يكون الثلاث سلاسل اللي ارتفعناهم اول عمود عندي بعديهم سلسلة مسافة، بعديهم هدخل في نفس الفراغ اشتغل 2 عمود بلفة. دي 1 2. بعد كده هروح فين؟ المفروض اروح اشتغل فين؟ ما بين الاربع اعمدة دول في المنتصف هنا. طيب باخد مسافة قد ايه؟ باخد سلسلتين، ادي 1 2، وهروح في المنتصف هنا اهو، اول عمودين هنا واخر عمودين هنا هدخل في المنتصف بالظبط واشغل غرزة حشو. طب غرزة الحشو بشغلها ازاي؟ بيكون عندي حلقة على الابرة، هدخل الفراغ اللي اشتغل فيه الف الخيط واخرج، اصبح معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم هما الاتنين. طيب ارتفع سلسلتين كمان، 1 2، وهروح اشتغل فين؟ هشتغل فوق الفراغ اللي هو الخمس سلاسل ده. انا ما اشتغلتش فوق الفراغ الاول على فكرة، فوتته. ونكمل مع بعض. احنا بعد ما خدنا مسافة سلسلتين هروح اشتغل داخل الفراغ المكون من 5 سلسلة دوت هشتغل غرزة صدفة. الصدفة بتاعتي بتكون 2 عمود بلفة 2 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ دوت. طيب هنا هنعمل ادي 1 2 عمود بلفة بعديهم سلسلتين، تاني هدخل في نفس الفراغ اشتغل 2 عمود بلفة، ادي 1 2. بعد الصدفة بشتغل سلسلتين، 1 2، هروح لمنتصف الأعمدة عندي 1 2 اهو في النص وهعمل غرزة حشو. بعديهم اشتغل سلسلتين واروح فين؟ هروح للصدفة للفراغ سوري اللي هو ال5 سلسلة ده هشتغل صدفة مكونة من 2 عمود بلفة، ادي 1 2 سلسلتين، 1 2 سلسلة، تاني داخل الفراغ 2 عمود بلفة 1 2. وبتبقى خطوات زي ما احنا شايفينها بتتكرر على السطر كله. سلسلتين بعد الصدفة وهروح للمنتصف كده عمودين وكده عمودين، في النص هدخل في الفراغ اهو واشغل غرزة حشو. تاني سلسلتين واروح فين؟ فوق ال5 سلسلة اشتغل صدفة مكونة من 2 عمود بلفة 2 سلسلة 2 عمود بلفة، كده 2 عمود بلفة وكده 2 سلسلة، تاني في نفس الفراغ 1 2 عمود بلفة، وهكذا طبعا اهو. بعديهم سلسلتين هروح فين؟ ما بين الاربع اعمدة في النص هنا ما بين الاربعة، كده 2 وكده 2، في النص هعمل غرزة حشو وبكمل بقى في الفراغ دوت هو بنفس الطريقة. هكمل الراوند بتاعي وهرجع لكم. رجعت لكم وانا كده خلاص خلصت، قفلت هنا حشو وبعديهم على طول ارتفعت 2 سلسلة، هروح مباشرة هفوت كل السلاسل دي واروح لتالت سلسلة هنا اهي 1 2 3 في الارتفاع، وهشتغل 2 عمود، ادي 1 في نفس الفراغ تاني 2 وسلسلة، وتاني في نفس الفراغ هشتغل عمود زي بالظبط ما انا ارتفعت في البداية 3 سلسلة وبعديهم سلسلة، وبعد كده اشتغلت في نفس المكان 2 عمود بلف. طيب من المكان اللي انا فيه دوت هعمل ايه تاني؟ هرتفع 3 سلسلة 1 2 3، وداخل السلسلة دي هشتغل كام؟ هشتغل كمان 2 عمود 1 2. بعد ال2 عمود هشتغل ايه؟ هشتغل 5 سلسلة 1 2 3 4 5. بعد ال5 سلسلة هروح فين؟ هشتغل ايه؟
هروح طبعا هفوت المكان اللي فيه السلاسل وغرزة الحشو والسلاسل اللي بعدهم، وهروح فوق الصدفة على طول اهي عند الفراغ اللي فيه سلسلتين في الصدفة بتاعتي، وهشتغل 4 عمود بلف. هلف الخيط على الإبرة وهدخل هنا في الفراغ ده اشتغل 4 عمود بلف. ادي 1 2 3 4، يعني فوق الفراغ بتاع الصدفة اشتغلت على طول 4 عمود بلف. طيب بعد كده هعمل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هتروحي فين يا رندا؟ هروح للفراغ اللي هو فوق السلسلتين اللي فوق الصدفة. فين الصدفة بتاعتي؟ دي الصدفة بتاعتي اهي. نظبط الباترون بتاعنا بس. الصدفة بتاعتي اهي، بلف الخيط على الابرة بس، بفوت طبعا الفراغ دوت اللي هو سلسلتين والحشو والسلسلتين، واروح لفوق الصدفة اللي هو فوق السلسلتين دول واشتغل 4 عمود بلف. ادي 1 2 3 4. زي ما احنا شايفين خطوات بتاعتنا واحدة، ايا كان بقى المقاس اللي بتعملي مفرش صغير بتعملي مفرش كبير، في النهاية هيطلع لك قطعة واحدة. مش محتاجة طبعا ان انتي تقعدي توصليه مع بعض. تاني 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هنفوت بس الف الخيط على الابرة عشان انا بعد كده هشتغل اعمدة بلفة. هفوت طبعا المكان ده اللي هو فوق السلاسل سلسلتين وحشو سلسلتين، مش هشتغل فوقيهم، وهفوت ال2 عمود بلفة دول وهروح في نص الصدفة في اللي فوق السلسلتين واشتغل 4 عمود بلفة. ادي 1 2 3 4، وبكمل بقى الراوند بتاعي بنفس الطريقة لغاية ما اوصل للنهاية. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وكده خلاص انا وصلت لنهاية الراوند. انا بعد ما عملت اخر 4 عمود بلفة في الفراغ بتاعي ده اهو فوق الصدفة دي اخر صدفة عندي اهي تحت. بعديها هيقابلني هيقابلني السلاسل سلسلتين وبعد كده حشو وبعد كده سلسلتين، وبعد كده هيقابلني اللي هما 2 عمود بلفة وسلسلة وعمود بلفة. داخل السلسلة دي اللي هي بعد العمودين بشتغل هشتغل 2 عمود بلفة، هشتغل 3 عمود بلفة. ادي 1 2 3. طيب بعد ال3 دول احنا الشكل بتاعنا اهو بيبدأ يوضح اكتر، هتبدأ تديني شكل دوائر جميلة جدا. لو طبعا لما بنعلى اكتر هنشوف الشكل بتاعنا شكله طيب السطر اللي جاي هرتفع كام؟ هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. هلف الشغل بتاعي بالشكل ده. هروح اشتغل فين؟ هشتغل داخل الفراغ اللي فوق ال5 سلسلة دول. هنشتغل يا رندا؟ هشتغل صدفة. طب الصدفة بتاعتي مكونة من مكونة من 2 عمود بلفة، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة داخل الفراغ اهو. ادي عمود 2 بعديه سلسلتين تاني في نفس الفراغ، 1 2 عمود بلفة. طيب بعد الصدفة بتشتغلي يا رندا؟ هشتغل سلسلتين وهروح في النص هنا ما بين العمودين الاولانيين والعمودين التانيين في نص ال4 اعمدة بشغل غرزة حشو. بعديها سلسلتين وهروح اشتغل فين؟ هشتغل فوق الفراغ صدفة. هلف الخيط على الابرة على طول بعد سلسلتين واشتغل صدفة مكونة من عمودين سلسلتين عمودين 2 بعديهم سلسلتين تاني في نفس الفراغ، 1 2 عمود بلفة، وبعد الصدفة سلسلتين في نص الأعمدة ال4 دول بعمل غرزة حشو، وبعديهم بعمل سلسلتين واروح اشتغل في الفراغ صدفة، وبكمل بالشكل بتاعي دوت لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما عملت الصدفة الأخيرة. بعدها باخد مسافة سلسلتين وهروح اشتغل احنا هنا اشتغلنا عمودين وسلسلة وعمود، هشتغل فوق السلسلة دي غرزة حشو. طيب في المكان ده برتفع كام سلسلة؟ هرتفع طبعا ارتفاع غرزة عمود ب2 لفة وبعديهم كمان هرتفع 3 سلاسل. طيب العمود ب2 لفة ارتفاعه 4 سلسلة. ادي 1 2 3 4، بعديهم كمان 3 سلاسل مسافة 1 2 3. لف الشغل الناحية التانية
هفوت طبعا الفراغ دوت وهروح في منتصف الصدفة اشتغل ايه، هشتغل 4 عمود بلف. هلف الخيط على الابرة واروح في المنتصف هنا اشتغل 4 عمود بلف. ادي 1 2 3 4. بعد ال4 عمود بلفة بشتغل قد ايه، بشتغل 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هنفوت ايه يا رندا، هنفوت المكان اللي فيه السلاسل والحشو ونروح على طول نشتغل فين، فوق الصدفة اهي، فوق السلسلتين بتوع الصدفة هشتغل 4 عمود بلف. 1 2 3 4. بعدين 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هنروح فين بردك، هنروح فوق الصدفة نشتغل 4 عمود بلف اهي. فوت المكان ده وبشتغل ايه هو المكان ده، يعني فوتت العمودين اللي في بقية الصدفة، فوتت كمان السلسلتين والحشو السلسلتين والعمودين، واشتغلت فوق السلسلتين اللي هما في منتصف الصدفة 4 عمود بلف. ادي 1 2 3 4. بعديهم 5 سلسلة وبكمل طبعا بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر بتاعي. والشكل بتاعي بدأ يبان ويوضح اهو، بيكون بالشكل ده جميل جدا، عبارة عن دواير دواير، وبكون الفراغات دي في المنتصف بتكون شكله حلو جدا جدا. وفي النهاية طبعا بنطرز الاطار بتاعه بغرزة المروحة، بيكون شكل جميل جدا وحلو. هكمل الراوند بتاعي وارجع لكم نبدأ الراوند الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، انا كده خلاص خلصت اخر صدفة واتبقى قدامي السلاسل التلاتة دول. طيب انا بشتغل ايه في المكان ده، بشتغل بعد ال4 اعمدة 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح اشتغل عمود بلفتين، يعني هلف الخيط مرتين على الابرة وهفوت العمودين دول وهفوت كمان السلاسل دي، وهروح هنا فوق العمود ده في اخر سلسلة هنا اهي، وهشتغل عمود ب2 لف. انا كده معايا كام لفة، 1 2 3 4. هلف الخيط واخرج من 2، 1 2 اصبح معايا 3، الف الخيط واخرج من 2 اصبح معايا 2، هلف الخيط واخرج من 2، يبقى خلصت العمود بلفتين بتاعي. طيب الراوند اللي جاي هيكون عبارة عن ايه، في نفس المكان اللي انا واقفة فيه، المفروض ان هو بيكون هنا طبعا فوق العمود بلفتين ده، بشتغل 3 سلسلة، 1 2 3 ارتفاع عمود بلفة وسلسلة بعديهم، يعني 4 سلسلة علشان تكون بمسافة المسافة ما بين العمود ده والعمودين اللي جايين. هشتغل هلف الخيط مرة واحدة واشتغل في نفس الفراغ 2 عمود بلفة كمان، 1 2. بعدين هنشتغل ايه، هفوت طبعا السلاسل اللي تحت دي وهشتغل سلسلتين وهروح لمنتصف الأعمدة ال4 واشتغل حشو وارتفع سلسلتين وهنروح نشتغل ايه 4 عمود بلفة، سوري هنشتغل صدفة فوق ال5 سلسلة دول. احنا خلاص مرحلة ال4 عمود بلفة تحت، يعني بعد السلسلتين هروح للمكان اللي فيه 5 سلسلة فراغ وهشتغل غرزة صدفة مكونة من 2 عمود بلفة. ادي 1 2 بعديهم سلسلتين وكمان 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. ادي 1 2. وبكرر بقى على مسافة السطر بتاعي كله بعد الصدفة سلسلتين ونروح نقفل في النص هنا بغرزة حشو وارجع ارتفع تاني سلسلتين واروح للفراغ اشتغل غرزة صدفة فوق ال5 سلاسل مكونة من 2 عمود بلفة 2 سلسلة 2 عمود بلفة. ادي 1 2 بعديه سلسلتين تاني في نفس الفراغ 2 عمود بلفة اهو 1 2 صدفة بتاعتي 2 عمود بلفة سلسلتين 2 عمود بلفة بعديهم سلسلتين وفي النص هنا ما بين ال4 أعمدة هعمل حشو وارجع تاني سلسلتين وهكمل بقى في كل فراغ بشتغل صدفة. هكمل الراوند بتاعي وزي ما احنا شايفين الشكل بتاعنا بدأ يكون شكله ايه جميل جدا جدا جدا. هكمل الراوند وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما اشتغلت خلاص اخر صدفة وبعديها كمان عملت سلسلتين وقفلت هنا بحشو في منتصف ال4 غرز دول وارتفعت سلسلتين كمان. هلف الخيط
وهفوت كمان الاتنين عمود بلفة دول بقية الصدفة اللي تحت والتلاتة سلسلة دول، وفي رابع سلسلة هدخل وهشتغل ايه 2 عمود بلفة. ادي 1 2 سلسلة في نفس الفراغ تاني عمود بلفة بالشكل ده، زي بالظبط ما بدأت بداية الراوند بتاعي. اختم الراوند بتاعي بنفس الشكل اهو. الغرزة بتاعتنا بدأت تبان الشكل بتاعنا اهو. يعني احنا طبعا اخر سطر هنعمله بالشكل ده برضه، لكن احنا الشكل بتاعنا زي ما احنا شايفين اهو، الدوائر دي باينة وبدأت توضح اكتر وبشكل اجمل كمان. طيب الراوند اللي جاي هيكون عبارة عن ايه؟ من نفس المكان اللي انا فيه هرتفع 3 سلسلة 1 2 3 وهلف الشغل بتاعي وهشتغل داخل السلسلة دي كمان 3 عمود بلفة 1 2 3. بعد كده هشتغل 3 سلسلة 1 2 3. هروح فوق الحشو وهشغل غرزة حشو زيها بالشكل ده. بعدين ارتفع تاني 3 سلسلة 1 2 3 وهروح فوق الصدفة وهشتغل كام؟ هشتغل 5 عمود بلفة 1 2 3 4 5. بعدين 3 سلسلة وفوق الحشو هنعمل حشو. بعدين 3 سلسلة وفوق الصدفة 5 عمود بلفة. ادي 1 2 3 4 5. وبكرر بقى لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. هكمل وهرجع لكم. وبكده اكون وصلت لنهاية الراوند بعد ما ارتفعت زي ما احنا شايفين اهو. عملت حشو وارتفعت 3 سلسلة. هفوت العمودين دول وهروح في السلسلة اللي بين العمودين والعمود الاول هشتغل 4 عمود بلفة. دي 1 2 3 4. بكده نكون خلصنا شرح الباترون بتاعنا، وبنبدأ بعد كده نكرر نفس الخطوات اللي احنا عملناها طبعا باستثناء الخطوات اللي بنكررها اللي هي ايه، احنا زي ما احنا شايفين اهو. الخطوات اللي احنا مكررها ان احنا بنبدأ نشتغل بقى. يعني احنا عندنا دلوقتي السطر ده هبدأ اشتغل بنفس الطريقة زي السطر التاني، ان انت بترتفعي وتعملي صدفة وهكذا سلسلتين حشو سلسلتين بالشكل دوت، وترجعي تكرري السطر اللي بعده وهكذا طبعا لغايه ما توصلي للسطر الاخير. ترجعي تكرري نفس الخطوات تاني، وفي نهايه الشغل خالص بتعملي نفس السطر الاولاني اللي احنا عملناه دوت، انك ترجعي تعملي تاني فوق سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود في الفراغات دي زي بالظبط ما احنا شايفينها تحت. ده كان الباترون بتاع النهارده، او كان الشكل بتاع النهارده اللي هو طبعا نقصد نعمل بيه مفرش سفرة او ستارة، وبنستخدم فيه طبعا الخيوط القطن. عندنا طبعا كان في سؤال جالي يا رندا في خيوط الغزل وخيوط الصياد. في منها اكتر من نوع يا جماعة. خيوط الغزل وخيوط الصياد كل واحدة فيها نوع. خيوط الغزل هي بتكون الخيط اللي هو عامل زي خيط القطن بتاع المنجد، بيسموه خيط المنجد. الخيط القطن اللي هو بيكون منه الابيض والسكري، نادرا ما بينزل منه الالوان. الالوان ممكن تكون موجودة من الخيوط اللي هي القطن العادية اللي زي اليز كوتون جولد، اليز ديفا. عندنا برضه خيوط مصر البيضاء، عندنا خيوط الحلوان، في خيوط القطن اللي هي المصرية اللي هو ايجيبت كوتون. لكن بالنسبة لخيوط المفارش بنستخدم يا اما نستخدم اليز كوتون جولد او نستخدم اللي هي خيوط الغزل اللي هي بتسمى بخيط المنجد. في ناس كتير بتقول ان هو بيكون ناشف شوية. هو يا جماعة بيكون ناشف، بس بصراحة بيكون ثابت وحلو على ترابيزات السفرة، ما بيكونش متهرول او في ترهلات كده وطري. يعني عامة اليز ديفا ما بفضلوش في مفارش السفرة، بيكون طري كده. هو عامة اليز ديفا ينفع للملابس، بيكون طري وحلو على الجسم. اما بالنسبة للمفروشات ما بيكونش بصراحة يعني مفضل قوي. بالنسبة لخيوط الصياد او غزل الصياد، يعني عندنا احنا قلنا في خيوط غزل في خيوط غزل الصياد. الصياد دوت بتكون خيوط الصياد او خيوط شبكة الصياد بيسموها كده. دي بتكون خيوط قريبة من شكل الحرير شوية،
يعني بيكون فيها لمعة وبتكون رفيعة جدا، وبنستخدم معاها الإبر الاستانلس الصغيرة جدا. يعني بنستخدم معاها إبر اللي هي صغيرة جدا. ناس كتير ما بتفضلش تشتغل بخيوط الصياد، علشان بياخد معاها وقت ومجهود، لان بيكون الفتله رفيعه جدا، الابره رفيعه جدا، فعشان تعملي منه مفرش سفره هياخد منك وقت طويل جدا. بنشتغل بيه طبعا المفارش اللي هي خاصه بالعرايس، اللي بيكون الحاجات الصغنططه دي، يعني دايره صغيره، مربع صغير، مفرش صغير. اما بقى لو عايز تشتغلي منه ستاره او مفرش سفره، فربنا يديك الصحه والعافيه، هو بس بياخد منك وقت طويل. فيا جماعة أنا بس حبيت أوضح الفرق ما بين خيوط غزل الغزل اللي هي القطن العادية وخيوط غزل الصياد. وهحاول إن شاء الله في مرة أجيب لكم النوعين قصاد بعض ونعمل عنهم مقارنة، ونشوف طبعا نقدر نستخدم ده في إيه وده في إيه. لكن بالنسبة لمفارش السفرة، فأنت عندك دلوقتي متاح إنك تستخدمي خيوط اللي هي الغزل، اللي بتكون الخيوط اللي هي اسمه خيط المنجد، بتوفر منه الأوف وايت اللي هو السمني، وبيتوفر منه الأبيض بس مش أبيض فاتح أوي. وعندك خيوط اليس كوتون جولد لو انت عايز تعملي المفرش الوان، بيبقى ممتاز جدا، والخامه والجوده والالوان بتاعته ممتازه جدا، ثابته ما بتتغيرش. عندك خيوط الحلوان، خيوط مصر البيضاء، بلاش خيوط القادسيه الوانها بتروح. يعني حاولت النهارده ان احنا نعمل تنويه عن بعض الانواع الخاصه طبعا بمفارش السفره. وكمان حبيت اديكم موديل جديد لمفرش سفره قطعه واحده، اتمنى يا رب ان هو ينول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي.